السلام عليكم وقربانات دي جنكك للسويسرا هاي اما وطن قربانه ويجي بكن ان شاء الله مشكلة ما عائلة هابين موبيني جندا وكل فاتي جندا الحمد لله بما خست ما جرى دعاء كرن ما جرى دعاء خوندن وان شاء الله خدای كر سبب الحمد لله شكر خدای را وجنك يجي قربانك جماعة شون قال الحمد لله كل فاتيم تشيبيا ورحات بيا سحر سار جندا هابين مشكلة هابين دار هابين يوني الباردون سكيني بيم الحمد لله شكر خدای را بدعاء ما بدعاء جماعتي شيخي ما ان شاء الله حالا میرک نکات تمام رنده هندکی خومه قاعد خازم قربان که جام جارج کن في مناسبة معني ان شاء الله هين رند ببه وخاص توليجي عم تيجي آية الكرسي وسورة الياسين جي دبارو بخينا خاص تاكي خوكي ما سويسرا خدای قبول بکه و هر انسانی که جواب دود کرده یا ربی به حرمتی و مهم مبارک و مهم روزه تبر هفته بینه یا رب تشر شیطی نکه مبین جلو میرو یا رب قد شکل بسیون نمینن یا رب تمحفظه که یا رب تمتی محمد محفظه که ترسان نکه یا رب تبا انسان ها هدایت که جن بیه میر بیه یا رب تشر شیطین محفظه که یا رب معنی خاطری محمد و مهم مبارک هر انسان قری جمالی خوش قشکت خوب بفتله یا رب دسته خو سر گیند را بگیره یا رب نام سیمت محمد محفظه که یا رب دستی خود سر را بگیره یا رب هر انسانی که ها جمع ایشی خو مخستی شی گیندا بمشینه و هر انسانی که تنگی داده به فرلقه یا رب هر انسانی که تنگی داده به فرلقه یا رب و مهم مبارک هر انسانی که فقارت و زنگی بکه یا رب ای دیرت نزدیک بکه یا رب پاش کوی پادات درخینه یا رب هندا بیوت درخینه یا رب مها سلامت به یا رب مها رنده به یا رب تو سلامتی که دخه هر انسان که جمالا خو بفتره نو دوست و احباب خو یا رب نو مر خصم خو یا رب تو بله سر مرا که یا رب تو سر امت رو که یا رب تو امتی اسلام نصر که یا رب تو امتی محمد نصر که یا الله و رود مبارک و مهید فضیله و مهید روزه ایسان خیراب بکن زکات خو بدن صدقه بدن والله روزه چی تصادف نفتره حتی سالت هم کی که ببینن کی که خوش بیانیم یعنی انسان دوی مهید چه خیر کرد واسه چهارد مبارک مان ایسان بکن این هفت را دنا که هفت را دن کن جهود نیزیک ببم و خاصتا و انسان د قهرن قشکد خو سیو دیلم اجوا مناطق مش قشكد خو بفتلن شر شيتين ما كان مبين خو كل فاتد خو والله جنو مير شيرين ترتنايا انسان قشكد خو ادب واخلاق معزمه كي راسيش دنيا هوا ببر باي نفسه شيتين ما كفم جنب هفده بفتلم ام قم مسلماننا ام كل ما جنب زماني هفدنا قشكد و بي هفنا خالد هفدنا كاسي خريب زوت زوجتنا باشه منطقه عفرين بخو گندك يد بابا دا پرسكي انسان ميلي هفده دته درياني يعني قيمش هفده مبن هفده ميشينن واقعش كناج ورطا ميل بشكل يومي وحادثات جمع يا رب تدعي ما سرگين دا قبل بكي تبا انسانا هدايت كي وخداش ورازي بيد خير وخوشي دا ان شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان
الشيطان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم. أوجي خوستك خوكي ما بي إن شاء الله خدي وجه رو بله إن شاء الله خدي خيرات قبيل بك إن شاء الله وساعته تاخش خوش كمان وإن شاء الله ببنا الخير وخاشي ده ساعته وخش. رفاعي نور عيوني مذبوح تاشيلوني مجروح أسعفوني أني قلبي جريح شيلوا الدمع من عيوني شيلوا الدمع من عيوني رفاعي نور عيوني مذبوح تاشيلوني مجروح أسعفوني أني قلبي جريح شيلوا الدمع من عيوني شيلوا الدمع من عيوني قيلاني حالي مو حال شيخي عم بتهز جبال شيخي عم بتهز جبال جيلاني حالي مو حال شيخي عم بتهز جبال شيخي عم بتهز جبال مدد يا عبد القادر صاير بقلبي زنزال صاير بقلبي زنزال رفاعي نور عيوني مذبوح تعشيلوني مجروح أسعفوني كاني قلبي جريح شيلوا الدمع من عيوني شيلوا الدمع من عيوني يا سيد الوجود والله وضيعت حدودي والله وضيعت حدودي يا سيد الوجود والله وضيعت حدودي والله وضيعت حدودي يا رجال الودود والله ودمرن عيوبي والله ودمرن عيوبي رفاعي نور عيوني مذبوح تاشيلوني مجروح أسعفوني أني قلبي جريح شيلوا الدمع من عيوني شيلوا الدمع من عيوني شيخي عيني لم يراك بس قلبي عايش معك بس روحي عايش معك شيخي عيني لم يراك بس قلبي عايش معك بس روحي عايش معك يا شيخي ادعي لي ربي يقبل دعاك ربي يقبل دعاك رفاعي نور عيوني مذبوح تاشيلوني مجروح أسعفوني أني قلبي جريح شيلوا الدمع من عيوني شيلوا الدمع من عيوني يا ربي أنا المدح وبمدحك قلبي بيرتاح وبمدحك روحي بيرتاح يا ربي أنا المدح وبمدحك قلبي بيرتاح وبمدحك روحي بيرتاح يا ربي أنا المدح وبمدحك قلبي بيرتاح وبمدحك قلبي بيرتاح يا سيدي يا محمد فداك راسي اذبح فداك راسي اذبح رفاعي نور عيوني مذبوح تاشيلوني مجروح أسعفوني أني قلبي جريح شيلوا الدمع من عيوني شيلوا الدمع من عيوني